اليوم غنشوفو الصفحة 140 وعندنا اليوم مع الدرس ديال الأورتوغراف لاكور دو لادجيكتيف كاليفيكاتيف، يعني الاتفاق ديال النعت. يعني الاتفاق ديالو المقصود هنا هو الاتفاق ديال النعت مع المنعوت ديالو، إما في الإفراد أو الجمع أو في التذكير والتأنيث. هادشي اللي غادي نشوفو في هاد الدرس ديال اليوم. شوفوا الأمثلة اللي مقترحين علينا. j'observe et je découvre. غنشوف هاد الأمثلة اللي عطينا 4 الجمل. قالك tu utilises un grand seau pour ramasser les déchets sur la plage. أنت تستعمل سطلا كبيرا un grand seau pour ramasser باش تجمع الأزبال les déchets من الشاطئ sur la plage. الجملة الثانية avant la marée noire، قبل ما يجي داك المد الأسود ديال ديك الموجة اللي ملوثة بالبترول. avant la marée noire cet endroit، هذا المكان était magnifique، كان رائعا. c'est un beau spectacle، إنها فرجة ممتعة. devoir، أنك تشوف. tant de volontaires nettoyer les rues، إنها زعما مشهد رائع، مشهد رائع أنك تشوف بزاف ديال المتطوعين كي ينظفوا الأزقة ولا الطرقات ولا دي فولونتير. هما لي بينيفول، هما الناس اللي ديال الجمعيات اللي ما كيتخلصوا ما والو، كيديروا ديك الأفعال التضامنية. هنا قالك لي زونفون، الأطفال سون كونطون، هم سعداء. ديدي، أنهم يساعدوا. أسوفي، في إنقاذ لي زوازو، العصافير. هنا عنده زوج مانيبيل جو ريفليشي، الأسئلة اللي غادي تساعدنا استطردنا أننا نفهموا القاعدة. je manipule et je réfléchis. هنا نحاولوا نجاوب عليها في النص. قالك relève tous les adjectifs qualificatifs، قالك لقالي كاع النعوت اللي كاينه في دوك الجمل. السؤال الثاني قالك quels sont les noms qui qualifient، شنو هما المنعوت، يعني الأسماء اللي كينعتها هذاك النعت، يعني اللي كيوصف هذاك النعت. غنشوفوا دابا في الجمل اللي مقترحين علينا. قال لك tu utilises un grand seau، grand راه نعت. شنو المنعوت، شنو اللي نعتناه بأنه كبير؟ هو السطل، ندور عليه. الاسم اللي نعتناه هو لو سو، والنعت ديالو هو غران. pour ramasser les déchets sur la plage، هذا هو النعت اللي كاينه في هذه الجمله الاولى. ندوزو الجمله الثانيه. avant la marée noire، اذا النعت هي سوداء. لا ماري هو داك التيار ولا ديك المد، هذا هو اللي نعتناه بانه كحل. لا ماري نوار cet endroit était magnifique، endroit magnifique، اذا magnifique هي النعت رائع. endroit هو اللي نعتناه، هو داك الاسم اللي نعتناه. endroit هذا راه كيما شفنا epithet لاصق على الاسم، هذا epithet وهذا endroit magnifique، بيناتهم هاد لو فيرب اذا اتريبيو. نذكركم داكشي اللي شفتو في الدرس ديال غرامير. هنا c'est un beau spectacle، اذا شنو هو النعت؟ هو بو زوين. لو سبيكتاكل هو المشهد، سبيكتاكل اذا هذا هو اللي وصفناه بانه زوين، المشهد زوين. voir tant de volontaires nettoyer les rues. هنا les enfants sont contents، اذا شنو هو الصفه النعت؟ وانهم فرحانين. les enfants هما دوك الناس اللي ديك الحاجه اللي وصفنا بانها فرحانين. هنا اشنو قلنا اتريبيو، لان كاين ان فيرب ديتا اللي كيفرقهم. ديدي ا سوفي لي زوازو. اذا لاحظتوا نعت غران نوار بو كونطون. هنا انا غنمشي معكم للاخر كاع شنو غيستدرج في دوك الاسئله باش يقول لك بان هانت غران مفرد جا سون مفرد، مذكر جا مذكر. هنا مؤنث جا مؤنث ماغي، مؤنث درنا نوار بأو، ومفرد راها مفرد ما درنالهاش اس. هنا اندروا راه مفرد، مانيفيك جات مفرد. هنا بو سبيكتاكل مفرد جا مفرد. هنا لي زونفون جمع، كونطون جمع. فهمت؟ هنا لي زونفون راه جمع، كونطون حتى هي زدنا لها اس. هادشي اللي باغي يقول لك بان لاكور كيوقع اتفاق ما بين لادجيكتيف كاليفيكاتيف ولو نون كيل كاليفي، يعني ماشي كله كيتكتب كيما بغا. اذا نكتبهم هنايا. اذا قالك ريليف لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف. كاينه غران، هادو النعوت اللي كاينه نوار، وكاينه مانيفيك رائع،
راه حنا درناهم قبيله. وكاينه بو سبيكتاكل، وكاينه كونطون اس لانهم لي زونفون جميع. هنا الاسماء اللي كيكاليفيوهم غنقولوا غران سو السطال اللي كبير، ونواغ الا من هضرنا على لا ماغي، وهنا مانيفيك هضرنا على اندروا، بو هضرنا على سبيكتاكل، شنو بقات لنا كونطون هضرنا على لي زونفون. فهمتوا؟ هادو هما النعوت ولا الاسماء اللي كنعتوهم. Dans les phrases A ou D، نرجع معكم لفراز A ou D. remplace سو par poubelle. دابا شنو باغي نرد لك؟ ديال السو مذكر ردوا لي بوبيل مؤنث. اي لي زونفون ها هي جمع وجمع مذكر، ردها لي بجمع مؤنث لي في. وشنو كتلاحظ؟ يلا تبعوا معايا نمشيو لفراز A ولا فراز D. قال لك في A و D غنعوضوا السو بسطل بديك سلة المهملات، ولي زونفون غنعوضوهم بلي في. وشنو كتلاحظ؟ غنمشيو ل A و D. A و D سيدي ها هي A. هاد السو غنردوه بوبيل. اذا لا ولات هادي مؤنث راه هاد كغون ما تبقاش كغون، غتولي كغوند. وقال لك اسيدي غتمشي لفراز دي هي هادي، قال لك لي زونفون تردهم لي في. اذا شنو غيتبدل في هاد كونطون؟ راه الجمع بقات اس، ولكن شنو غيتبدل؟ راه ولات مؤنث، خصنا نزيد واحد الاو هنايا. نطبقوها قدامكم باش تشوفوها. اذا هنا عندنا كغون سو اش غتولي لنا؟ غتولي شنو طالب منا؟ بوبيل. غنقولو كغوند بوبيل. هنا عاود طالب منا لي زونفون. هنا لي زونفون سون كونطون. شنو غتولي؟ لي في الولاد فرحانين. لي في سون كونطونت. نديرو اس هنا، وانا غنزيد لك الاو اللي تزادت غنزيدوها بالاحمر كونطونت، وهنا هاد الاو هادي غنزيدوها بالاحمر باش تبان لكم. كغوند اذا لاحظتوا كان مذكر كان كغون بلا او، ولا مؤنث بوبيل ولات كغوند. هنا لي زونفون راه جمع، لي في جمع كتبقى هي اس كتبقى محافظين عليها. وهنا كان الولاد مذكر، هنا ولاو البنات زدنا او ديال البنات. كاين شنو كتلاحظ؟ كتلاحظ اذا لا كان مذكر كنحيدوا له او، كان مؤنث كنزيدوا له او، كان جمع كنزيدوا له اس كذلك. ندوزو السؤال 4. Quelles sont les marques de l'adjectif au féminin et au pluriel? Les marques de l'adjectif au féminin. شنو كنزيدو au féminin؟ عاد هضرنا عليها دابا. au féminin شنو كنزيدو له في المؤنث؟ قلنا كنزيدو له او. وهنا au pluriel شنو كنزيدو له؟ عاد قلناها شنو كنزيدو له؟ كنزيدو له اس. هنا مي l'adjectif beau au féminin. قالك دير لي النعت beau في المؤنث. que remarques-tu؟ في المؤنث beau devient beau كيولي لنا belle. كيك شنو كتلاحظ؟ le mot a changé. le mot a changé complètement، يعني ما بقاش ماشي نفس لو راديكال كاع تبدل، ماشي زدنا له او ولا هذيك كلشي تبدل. اذا هنا كيقول بان ما تعتمدش على ان نزيد له غير او اس بعض المرات الفيمينا كيتبدل كامل. هذا هو اللي بغا يوصلوك. ندوزو هنا كيك جو روتيان
l'adjectif qualificatif النعت كاليفي يعني كيعطينا الصفه ديال اون بيرسون ديال شخص او شيء او حيوان. هادشي شفناه في لا لوسون دو غرامير. il donne كيعطينا دي بريسيزيون يعني تفاصيل سور لو نون على الاسم كي اكومباني اللي كيرافقو. مثلا ان غران سو كما شفنا الفوق، ان غران سو يعني عطانا داك السطر كي داير، واش كبير واش صغير. اذا ما زدناش ديك غران قلنا ان سو ما نعرفو واش السطر كبير واش السطر صغير واش السطر مثقوب واش السطر كحل واش السطر. هنا عطاك انه هذا السطر راه كبير، ان غران سو. اذا كيعطينا تفاصيل على الاسم اللي كيرافق. اكزومبل سيت اندروا ايتي مانيفيك، هذا المكان كان زوين ولا كان رائع. ولا مثلا tu utilises un grand seau اللي هضرنا عليها قبيله pour ramasser les déchets sur la plage. ندوزو لتحت شنو كيقولوا لنا هنا؟ قال لك l'adjectif، هذا الصلب ديال الدرس. l'adjectif qualificatif s'accorde يتفق en genre يعني في النوع. شنو هو لو جونغ؟ النوع هو واش مذكر ولا مؤنث. ما يمكنش يكون المنعوت مؤنث والنعت مذكر. مثلا ما نقولوش هذا قلم احمر، نقولوا مثلا هذه رايه، ما نقولوش احمر، نقولوا حمراء. ما يمكنش يكون النعت مذكر والمنعوت مؤنث. اذا واضحه. اذا في النوع كان مذكر كيكون الاخر مذكر، كان مؤنث كيكون مؤنث. اي اون نومبر وفي العدد. اش كيعني بالعدد؟ يعني اذا كان النعت مفرد بالفرد واحد كيكون المنعوت مفرد، كان جمع كيكون جمع. avec le nom qu'il qualifie مع الاسم اللي كيوصفه. il prend généralement un e، هضرنا عليها قبيله. un e في الفيمينا، المؤنث كنديروا له في الغالب e، وفي الجمع كنديروا له اس في الغالب. مثلا لو غارسون اي كونطون، هانت ما كايناش او. لا في اي كونطونت زدنا لها او، تبع معايا. هاد لاحظتي في المؤنث زدنا لها. مثلا الجمع لي في سون كونطونت، شتي زدنا لها اس. لي غارسون مثلا كان لي غارسون نقولوا لي غارسون، ما بغاوش يديروها، ما داروهاش. شنو نقولوا؟ مثلا لي غارسون زدنا لها اس. شنو نقولوا؟ سون كونطون ماشي كونطونت، كونطون. ولكن واحد مسألة، كونطون كنزيدو اس، ما كنزيدوش او ديال المؤنث، ولكن الجمع مذكر كنزيدو له اس. قالك certains adjectifs شي نعوت comme fou, blanc, doux, beau, sec sont des cas particuliers au féminin كيتبدلوا. ils ne suivent pas la règle. مثلا fou كتولي folle، بحال ديك beau belle, beau belle, vif vive, doux douce, sec sèche, blanc blanche. فهمت؟ حمق حمقى، زوين زوينه، vif vive. اش كنعني؟ ديما كنستعملوها في الالوان، لون حي، لون الالوان الحيه. دو شي حاجه رطبه، دوس ناعمه، سيك ناشفه، سيش ناشفه، بلون بلونش بيضاء، ابيض بيضاء. ندوزو للتطبيقات في الصفحه 141. جو مونطرين هي هادي. قال لك شنو مطلوب منا؟ قال بور شاك فراز، ها كاع هاد الجمل قال لك سوليني سطر على لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف، على النعوت. في هاد الجمل غنسطرو على النعوت. مثلا مي ساك السيكان ديالي سون روج هما حمر، حمر، فيغ خضر، بلون. وكتلاحظوا بان ساك جمع، روج جو بجمع. هنا ساك مذكر، هانت قلنا حمر وقلنا خضر. وكان فيغ غنديرو فيغ ت نزيدو او، وبلون غنزيدو بلونش. روج كتكون في المذكر بحال في المذكر بحال في المؤنث، ما كتبدلش. هنا لو بو بيبي، اذا لو بيبي باش وصفناه بانه بو، نعتناه بانه بو. دور دون ان جولي كوفان، يعني باش وصفنا القفه اللي كينعس فيها بانها زوينه، جولي. ديك السله اللي كينعسوا فيها الدراري الصغار. ندوزو لا فراس سي. كاك لو فولونتير بورت دو غرو غون، المتطوع يلبس ليغات، دوك الصباعيات ليغات كبار، اذا غرو. لاحظتي بان هنا بعدا بو بيبي لان الرضيع راه مذكر ديما، وكانت ان في نقولوا ان بال في. هنا غرو غون مذكر وجمع، راه هنا ثاني مذكر وجمع. بو بروتيجي سي مان، صحيح ما كاينش ادجيكتيف اخر ديك الجمله. نزيدو نكملو. قال لك اسيدي في لا فراز دي
pour arriver à destination باش نوصلوا للوجهة ديالنا prends le chemin خصك تاخذ الطريق le plus court le chemin إذا court القصير وصفنا le chemin بأنه قصير. هنا لا فراز شنو كتقول لنا il faut économiser l'eau potable خاصنا نقتصدوا في الماء ديال المائدة الماء ديال الشرب لو ديال الماء الصالح للشرب لو بوتابل ماء المائدة. إذا غنقولوا بوتابل النعت ديال الماء كي داير لو بوتابل. هنا اليرتي باغ لو بروي محذرين بداك الضجيج ولا مخلوعين من الضجيج. لي بروبي يعني النعجات ولا الأكباش ولكن مؤنث الأكباش مؤنث. لي بروبي ديك النعجات الأنثى ديال الكبش سونفوي كيهربوا يعني خائفين من الضجيج ولا مخلوعين من الضجيج. لي بروبي سونفوي هذوك النعجات كيهربوا. هنا فينا هو النعت هنا ما يعرفوه غير الناس اللي فاهمين مزيان. اليرتي باغ لو بروي لي بروبي سونفوي راه كاين تما ادجيكتيف. إذا فينا هو النعت المنعوت النعت هو اليرتي. باش كنعتو هذوك لي بروبي النعجات كي دايرين لأنهم حذروا محذرين بالضجيج هربوا. إذا هنا ما يعرفوها غير اللي مزيان اللي فاهم مزيان. هنا اتيليز لي غروند بوبيل استعمل دوك سلات القمامة كبار لي غروند. إذا وصفنا لي بوبيل بأنهم غروند بور جوتي تي ديشي باش ترمي الزبال ديالك. إذا واضح. ندوزو للسؤال رقم 7. هنا قالك مي في السؤال 7 مي سي زادجيكتيف او فيمينان. هاد النعوت اللي عطيناهم لك هنا ردهم في المؤنث هما راه مذكر ردهم مؤنث. غون يعني مدور المؤنث ديالو هو غوند مدورة غوند. هنا لي يعني خايب في وجهه المؤنث ديالو هو لاد خايبة في وجهها. هنا بريون مشع شي واحد كيبرك مشع. بريونت مشعة بحال الذهب بحال هذا بريون بريونت. هنا فان هي شي حاجة رقيقة فان غنقولو فين دقيقة ولا رقيقة. لوغ هنا مبقاش بالكم لوغ يعني ثقيل ولكن راه اس فيها اس يعني ثقال يعني شي حوايج ثقال. لوغد حيت راه ماشي غير مفرد جمع لوغد نزيدو او ونزيدو اس وما كانش اس غنزيدوها غير او. بلون بيض ردوها بيضاء بلونش بيضاء بلونش. هنا كونطون غتولي كونطونت سعيد سعيدة كونطونت. هنا لون ثقيل شي واحد ثقيل بحال السلحفاة لونت ثقيلة لونت. جو مارش لونتومون كنتمشى بشوية ببطء لونت. صافي كملنا. ندوزو دابا جو ميفالو السؤال 8. جو ميفالو قالك اونتور لا فورم دو لادجيكتيف كي كونفيان غدور على هاد لا فورم الشكل الصحيح ديال لادجيكتيف ديال النعت. هذا احسن تمرين زوين بزاف يعني الا كنتي خرجتي غتكون فاهم 100% اش كيعني هاد لاكور دو لادجيكتيف كاليفيكاتيف. انتبه دي جو واش غنكتبوا هاد فاريي يعني جمع مذكر ولا فاريي جمع مؤنث كتزيدوها او ولا فاريي عام مفرد. دي جو يعني الالعاب اللي كيبقى نسولوا واش كنقولوا ان جو ولا اون جو كنقولوا ان جو. اذا دي جو راه مذكر جمع هو هذا فاريي. فهمتوا الطريقه كيفاش كنخدموا. هنا دي بواسون شو ولا شود ولا شود هنا غير مفرد مؤنث هنا جمع مذكر وهنا جمع مؤنث. هنا دي بواسون كنقولوا ان بواسون ولا اون بواسون كنقولوا اون بواسون. اذا غيكون هذا ولا هذا ولكن هذا راه جمع اذا غيكون غنختاروا من هاد الجوج غنختاروا هذا الشود دي بواسون شود مشروبات ساخنه. فهمتوا الطريقه دابا كيفاش كنخدموا. نكملوا.
قالك ان باتينور دوي يعني متزلج موهوب. نقولوا ان يعني واحد مفرد يعني ما يكونش فيها اس، صحاب اس ما كاينش. ومفرد وشنو واش مذكر ولا مؤنث؟ ما قلناش اون، قلنا ان. اذا ما فيهاش جوج دو زو، فيها وحده يعني مذكر وماشي جمع. اذا هذا ان باتينور دوي. هنا اون في شنو؟ هذا مفرد مؤنث وحده، بنت وحده. اذا نديرو هذه سوريونت لانها بنت، ماشي سوريون ما نديروش هذه اللي فيها اس لان ماشي جمع. هنا لو فولونتير اي المتطوع مالو اي، نقولوا فور اس هذه ما صالحاش لانه واحد. فورت ماشي مؤنث لانه راجل. لو فولونتير هنا اذا شنو صالحه لو فولونتير اي؟ شنو نقولوا؟ فور. هذه المتطوع قوي. هنا دي فيتمون واش سيك ولا سيش ولا سيك؟ هنا اللي يدوخنا هو واش دي فيتمون واش مؤنث ولا مذكر. واش كنقولوا ان فيتمون ولا اون فيتمون؟ كنقولوا ان فيتمون وراه جمع. اذا نختاروا هاد سيك هذه اللي باس، ماشي سيش لانه ماشي مؤنث. قالك اون فام مالها؟ اون فام مرأة شنو؟ واش ذكي ولا أذكياء ولا ذكية؟ مرأة ذكية انتيليجونت. إذا أنا جاوبتي على هادشي كله صحيح راه عارف راسك راك فاهم الدرس مزيان. ندوزو للسؤال رقم 9 نشوفو شنو كيطلب منا. قالك écris correctement les adjectifs، اكتب بشكل صحيح هاد النعوت. هنا قالك دي غوب شنو نزيدو على هاد الصال باش تولي متناسقة مع أكورديا مع هاد دي غوب، لأن هذا مؤنث جمع صال نزيدوها اس. هنا لا روت اي لونغ. هنا une musique douce موسيقى هادئة douce. des couleurs vifs غتولي vive حية. vive درنا في لأنه مؤنث وهنا اس لأنه des couleurs. هنا ديف نهبطو شوية. des feuilles sèches ES sèche. شنو موراها؟ une pluie abondante يعني أمطار غزيرة abondante. TE كنزيدو لها E. هنا une tarte sucrée شنو كيتزاد لها؟ يلا sucré مؤنث. une tarte sucrée كنزيدو واحد E ديال المؤنث. طورطة محلات. هنا ديماغي نوار شنو زاد؟ داك المد الأسود ديماغي ولا تيارات سوداء ديال البحر ديك اللي جايبة البترول التلوث. نوار نزيدوها شنو نزيدوها فقط اس نوار. إذا هنا حنا كملنا صفحة 141. انتهى الدرس ديال اليوم.